أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح عملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويأس من عاجل روحه. الله أكبر. خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر. خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح عملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويأس من عاجل روحه. الله أكبر. خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر. خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح عملي بحسن تجاوزه
وسفحه وقوامتني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه، ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته، وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه، ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره، التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه، الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وسفحه وقوامتني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه، ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته، وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه، ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره، التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه، الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وسفحه وقوامتني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه، ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته،
وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه. ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته. وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه. ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته. وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد
إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه الله أكبر خالق كل شيء ومليكه والله أكبر خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه الله أكبر خالق كل شيء ومليكه والله أكبر خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تجاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته
رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه، ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا، كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه، وفسح أملي بحسن تجاوزه، وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه، ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته، وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه، ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره، التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه، الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه، ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا، كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه، وفسح أملي بحسن تجاوزه، وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه، ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته، وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه، ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره، التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه، الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه، ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا، كما هو أهله ومستحقه.
أحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تزاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر منه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر. خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر. خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تزاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جوده وكرمه ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويئس من عاجل روحه. الله أكبر. خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر. خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قرن رجائي بعفوه وفسح أملي بحسن تزاوزه وصفحه وقوى متني وظهري وساعدي ويدي بما عرفني من جود
ولم يخلني مع مقامي على معصيته وتقصيري في طاعته، وما يحق علي من اعتقاد خشيته واستشعار خيفته من تواتر مننه وتظاهر نعمه. وسبحان الله الذي يتوكل كل مؤمن عليه ويضطر كل حاجة إليه ولا يستغني أحد إلا بفضل ما لديه، ولا إله إلا الله المقيل على من أعرض عن ذكره التواب على من تاب إليه من عظيم ذنبه الساخط على من قنط من واسع رحمته ويأس من عاجل روحه. الله أكبر، خالق كل شيء ومليكه. والله أكبر، خالق كل شيء ومالكه ومبيد كل شيء ومهلكه. والله أكبر كبيرا كما هو أهله ومستحقه.